وكيل أعمال المهاجم العراقي مهند علي يعلن عن مفاجأة في أول تعليق على انتقال اللاعب للنادي الأهلي في شهر يناير الجاري. تحدث وكيل أعمال المهاجم العراقي مهند علي مهاجم نادي دبا الفجيرة الإماراتي، وعلق على إمكانية انضمامه للنادي الأهلي في شهر يناير الجاري. بالفعل اعترف وكيل أعمال اللاعب أن النادي الأهلي تواصل معه هو شخصيا عن طريق مدير التعاقدات بالأهلي أسامة هلال، وحدث تواصل أيضا مع نادي دبا الفجيرة الإماراتي، وقام النادي الأهلي بتقديم عرض رسمي وصلت قيمته إلى 600 ألف دولار لشراء اللاعب في الميركاتو الشتوي الجاري، مؤكدا الوكيل على أن بالفعل عقد مهند علي ينتهي مع نادي دبا بنهاية الموسم الجاري، عقده يخلص في شهر 6 اللي جاي. ولكن في الحقيقة أكد وكيل اللاعب على أن نادي دبا شاف أن 600 ألف دولار مبلغ قليل جدا عليه، فبالتالي نادي دبا طلب النادي الأهلي بزيادة العرض المالي المقدم من أجل شرائه في انتظار رد النادي الأهلي.